بسم الله بديت وعلى نبي صليت اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم. إن شاء الله الفيديو تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وصحة فطوركم. هذه هي طاولتي لنهار اليوم لنهار 26 من رمضان. درت خضرة صوتي اللي هي لوبيا ماشطو وزرودية درتهم صوتي ودرت معاهم شوية ليكوت يعني محمرين في المقلاة مع شربة المس تاع البارح. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال يا رب العالمين. واش عندي شوفوا حبيبة زرودية قطعتهم شوية خشان، درت معهم 2 سنينة توم وريقة رمد، وعندي لوبيا مشتو درت معها وريقة زعترة وحبيبة 2 سنينة توم. شوفوا اللوبيا مشتو يعني لا كولور تاعها فيرمينيتير فونسي بصح طرية ما شاء الله. المهم شوفوا هذيك الزرودية هاي اللي نديرهم يغليو، ندير معاهم شوية ملح وقرصة تاع السكر. واش الفايدة تاع السكر؟ الفايدة تاع السكر باش يقعد ما يعني تقعد الخضرة تاعكم شوية تقرمش وتحافظ على اللون تاعها. نديرهم يغليو ونخليهم يغليو يعني حوالي 50%، ما خليوهش ولا اقل شوية، ما خليوهمش يطيبوا بزاف. نروحوا للحم تاعي ولا ليكوت تاعي، انا ما درت لهم والو، ملح فلفل كحل وشويه موطارد وعصره قارص. هذيك العصره تاع القارص يعني ما تبدل لهاش الذوق، ولكن يعني تخليه لنا يطيب بالخف ويجيكم طري. كاين بزاف اللي يشتكي من الحم صافي كي يقليه يجيه شويه يابس. بهذه الطريقه يعني هذيك العصره الصغيره تاع القارص تخليه طري. درت له هكذايا خليته شويه ومن بعد رحت قليته، مع انه ملح وفلفل كحل برك، بصح لو كان تخلوه يعني التتبيله تقعد شويه احسن واحسن. انا يا ربي 10 دقائق وقليته. المهم في القليان درت شويه زبده وشويه زيت وقليت فيهم هذوك ليكوت. انا علاه كثرت، لو كان هكذاك غير شويه يعني تكفيني. انا هاد الزيت هي اللي حنصوتي فيها الخضرات تاعي باش تخرج لي بنينه. مي كي تحبوا مثلا ديروها بلا هاد الزيت ومن بعد نستعمل غير شويه زيت وشويه زبده. المهم هنا كي تديب الله غالب مور الفطور ومازالني شويه نخلط. المهم كي تذوب الزبده والزيت ويسخنوا، لازم يسخنوا مليح باش ندير لي كوط التواي باش ياخذوا هذاك اللون. هنا في هذيك الزيت دوك نعاود نحي هذاك شويه هذوك تخشت يعني شحم، يعني هذاك هو شحم اللي كان تفتت. نزيد هنايا نقصت من هذيك الزيت اللي قعدت لي وزدت شويه زيت الزيتون، هذيك اللي فيها تاع التوابل يعني تاني تعطي ذوق هايل. اللي ما عندوش وما عندوش هاد الزيت تاع اللحم يدير شويه زيت زيتون وشويه زبده ولا زيت يعني عادي وشويه زبده. بعد ما تاني سخنت الزيت جبت هذيك يعني عندي نص حبه بصل لانه الكميه ماشي كبيره. كاين اللي ما يدير لهاش كامل، هنا حندير لوبيا. كاين بزاف اللي ما يديرش البصل، انا نحبها بالبصل وفي بعض الاحيان نزيد لها حتى حبه طوماطيش صغيره نسكرفجها تخرج ولا اروع، ولكن اليوم حبيت نديرها بلا طوماطيش. المهم نخلي حتى يدبل كامل هذاك البصل باش نزيد ندير هذيك اللوبيا. ما قلت لكمش حاجه تاني، الخضره تاعي قلت لكم 50% نحيها ورحت تحت العين بالماء بارد شلتها مليح باش ما تكملش طياب باش تحافظ على اللون تاعها. شوفوا هنا يعني هي قعدت لي اللون تاعها كيما الاول ما تبدلش. المهم زدت هنا واحد 3 سنينات توم ودرت شويه ملح وشويه فلفل كحل، هذا مكان. دوكا نروح للزروديه. هنا كيف نقصت من هذاك الزيت شويه تاع اللحم. اللي ما عندوش قلنا يقدر يستغنى عليه، يقدر حتى يدير شويه يعني قطعه تاع جامبو، يقدر ما يدير والو. شوفوا هنا راني ندير لكم الطريقه الكلاسيكيه، يعني شويه زبده شويه ثوم معدنوس ملح وفلفل كحل. هذه هي الطريقه يعني الكلاسيكيه ولا الاصليه، ولكن انايا مالفه نتبلها بطريقه رائعه كاش خطره نديرها لكم. انا حبيت قبل ما ندير لكم هذيك الجديده ندير لكم الكلاسيكيه. المهم هنا درتها قلت لكم 2 سنينات توم باسكو ما عنديش كميه كبيره. 2 سنينات توم شويه معدنوس ومع هذيك الزيت
ونخليها تتقلى مليح، ومن بعد نغطي عليها ونخليها تاخد هذيك التتبيلة كامل كيما درنا في اللوبيا. وهاوليك الطبق تاعي اليوم، وهذه طاولتي، يعني ما خديتش وقت حتى ل6:30 باش دخلت الكوزينة. فرحانة يعني ما خدتش وقت بزاف، من با ساعة كان الطاولة تاعي جاهزة. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال يا رب العالمين، وشهدكم في الجنة ونعيمها حبيباتي.